أحبك جدا، وأعرف أني أسافر في بحر عينيك دون يقين، وأترك عقلي ورائي وأركض خلف جنوني. يا امرأة تمسك القلب بين يديها، سألتك بالله لا تتركيني، فماذا أكون أنا إذ لم تكوني؟ أحبك جدا، وأرفض من نار حبك أن أستقيل. وهل يستطيع الميتم بالعشق أن يستقيل؟ وما همني إن خرجت من حبك حيا، وما همني إن خرجت من حبك قتيلا.